شباب، يسعد لي اوقاتكم. بدنا نتعلم عزف اغنية تميمي للفنان عزيز صادق. شباب مقامة رست، okay رست الدو، من الدو للدو، من شرق السي والمي. ايقاع تبع لف، السرعة 111. ببلش ميمي ميمي، ايقاع لف. okay شباب، هاي سحبة صغيرة هيك بسحبها. okay شباب، بنسحب من الدو للدو، بس نلعب هيك يعني. okay احلى عيون علي العيلة ومحمد واحلى ميمي الاصل الطيب كلها ميمي ميمي مني لعينك يا علي، واصلك الطيب كبير. مع الايقاع. تحية ميمي ميمي وميمي وميمي. سمعتوا؟ وميمي تاسع تحية معلم حسين، كلها تحيات. برجع بلعب هاي الحركة. okay شباب، هلا سمعتوا كيف شباب؟ نزيد octave. okay شباب، رح نلعبها بغير صوت. بس نشوف كيف عم بغنيها هون، قديش طبقة صوته. بدكم تحطوا شباب ناقص 2 transpose مشان تطلع نفس النغمة اللي على اليوتيوب. okay okay. كلها الله. شفتوا شباب دلعونا يعني. شفتوا كيف؟ دلعونا يعني. والذوق كبير. ولك نورة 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 يا نورة، ليش انكسرت النورة؟ هزي لو يا نورة بخصلك يا نورة، انت يا احلى صورة. هزي لو يا جودي يا نورة ويا جودي، عسل يا الله. شباب الخلق ابو الحسن، هذا اللي خلق الجودي يا حمو ولا والله لا تغرب غريبة والقد ويا المشايخ. وبالشاقولي شباب. والله لا غرب غريب، والله لا غرب غريب ورقد ورا المشايخ. okay شباب. دخل عينك يا قليشي، دخل عينك يا قليشي، وحسن شعره شايب. دهدهدونك دهدونك ام البرقع ودونك. هاي دهدهدونك دهدونك. okay. الله الله يا نورة، ليش كسرت النورة؟ الله الله يا نورة، الله الله يا نورة، ليش كسرت النورة؟ نورة نورة يا نورة، ليش العالم مقهور؟ عينك ما بحب الشعب العلاوي. بالحق صوت ربابي شباب. صار يلعب بيات هلق. okay شباب، الاغنية كلها هيك يعني. هلا اخر شيء بستخدم فيها سامبلرات، صراحة انا مش عندي السامبلرات، بس راح نعزف لكم اياها بصوت مجوز. هلا بدي شرق هاي العلامة شباب، بدي شرق اللا اللا. okay شباب. okay شباب، بتخلص الاغنية. ان شاء الله تكون عجبتكم. اذا عجبتكم اعطونا like، اشتركوا بالقناة، تفعلوا الجرس، وما تنسوا تكتبونا بالتعليقات شو بدكم يا شباب مشان نلبي طلباتكم. متأخر شوي بسبب ظروف الشغل. تحياتي للجميع.